بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور محمد خفاجة، ماجستير التركيبات الصناعية. احنا بنتكلم النهاردة عن الدنتال ماتيريال في شابتر 4، وهي مادة شابتر 4 بيتكلم عن مادة مهمة جدا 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 في شغلنا، اللي هي الواكسز او الشموع، دنتال واكسز. طبعا دي مادة بتستخدم بشكل كتير. انت استخدمتها ابتداء في الكارفينج، في مادة نحت الأسنان. بنستخدمها بشكل مستمر لأن هي من الخامات اللي لها مواصفات بتخدمنا كتير في شغلنا، وتقدر نحرقها أو نسيحها. لو حرقناها ما بتبقاش منها أنواع معينة، ما بيبقاش منها رواسب، فبتسيب لي فراغ بتاعها على الشكل اللي أنا رسمته، وأقدر بعد كده أصب جواها معدن أو أصب فيها أكريل. سهل التعامل معاها، وخامات موجودة في البيئة. الدنتال واكسز من الشباتر أو من الخامات المهمة جدا اللي يجب أن تكون أورينتد ليها. طبعا الدنتال واكسز دي كانت، او الواكسز عامة، الشموع كانت معروفة من زمان جدا، اكثر من 2000 سنة. كانت الشموع ديت موجودة يا اما عشان يعملوا منها تماثيل، او عشان ينعموا بيها الجلد في التجميل، عشان يحافظوا بيها على، يحنطوا بيها بعض الحيوانات. فهي معروفة من سنين، واستخدمناها في الأسنان نتيجة توفرها ووجودها حوالينا من كذا مصدر. طبعا الواكسز ديت في منها أنواع بتبقى المصدر بتاعها، وأهم مصدر اللي هو شمع العسل اللي موجود، اللي بتصنعه النحلة في الكومبس بتاعتها أو في الخلية، وبنحصل عليه بعد ما بنستخلص منه العسل. بنقدر نحصل على الشمع ده ونستخدمه ونضيف عليه إضافات أو نغير في مواصفاته. في مصادر تانية من البلانتس، من النباتات، زي اللي هي الكانديلا والكارنوبا. شجرة اسمها كارنوبا، وشجر أو نباتات اسمها كانديلا. بنستخرج منها هذه الشموع، أو بنصنعوها إحنا زي البارافينز والريزنز. بنصنعها احنا بنفسنا، او تكون لها مصدر غير الحيوان، اللي هي بنجيب من الفاتس او الدهون بتاعه الحيوانات ونكمل منها شموع. 4. Dental wax. Identifying the dental wax and learning about its origin and structure. History of dental wax. Wax has been a valuable commodity for over 2,000 years. In ancient times, beeswax was used for softening skin, binding together reeds used for flutes, coating, and preserving valuable objects, candle production, and making sculptures and statues of highly regarded public figures. Beeswax was derived from secretions that bees used to build honeycombs. Synthetic waxes are typically composed of hydrogen, carbon, oxygen, and chlorine. Synthetic waxes are more uniform than natural waxes in their organic structure and more homogeneous in composition. Carnauba is one of the hardest and most durable waxes. It is derived from the fronds of Carnauba palm trees and is one of the main components of dental inlay wax. Candelilla wax, a major component of some dental waxes, is obtained from plants growing in Costa Rica, Guatemala, Mexico, Nicaragua, Panama, and the southwestern United States. In comparison to plant-derived Carnauba and Candelilla waxes, animal-derived beeswax, SMD mineral-derived paraffin and saracen waxes, other dental waxes are produced from components of fats, gums, oils, and resins. طيب، من المصادر المختلفة دي طبعا عشان استخدمها في الدنتال يوز لازم يبقى ليها ريكويرمنت. يعني الشمع مش اي شمع بجيبه، احنا بنضيف عليه اضافات. ليه؟ بنغير في لونه. ليه؟ طبعا الريكويرمنتس دي عشان تخدمني انا في شغل طب الاسنان. مفروض الريكويرمنتس it must conform to the exact size، يعني لازم تكون بتاخد الشكل بالظبط اللي انا بكون برسمه. يعني لما اجي اصبها على احط، انت لو عارف، لو حطيت بصمه، لو حطيت صبعك على الواكسز اللي انت بتشغلها تاخد بصمه صبعك بالظبط.
فلازم تبقى ليها الشكل، تقدر تحافظ على شكلها، يكون لها فلو جيد، يعني ليها ان انت تسيحها وان هي تنتشر على السطح اللي انت بتسقط عليه الشمع السايح دوت. مش بيكون ليها سيرفس تنشن عالي بحيث انها تتجمع في شكل نقاط، وانما انا عايز يبقى ليها فلو انها تسيح على السطح اللي انا بستخدمه. وبعد ما تسيح وتنشف ما يكونش ليها دايمنشنال تشينج، يعني بعد ما تنشف ما كيش انقلها لجهاز تاني او اجي استخدمها في حاجة تانية وافاجئ ان هي انكمشت او اكسباندد، حصل لها تضخمت او انكمشت، وده يغير لي في المقاسات اللي انا كنت شغالها عليها. طبعا برضو من ضمن الحاجات المهمة في الريكويرمنتس بتاعتها ان انت لما تيجي تغسلها تعرف تغسلها كويس، يعني بمية سخنة غالبا او ببخار ساخن، ان الريزيديو ما بتسيبش رواسب على السطح، يعني لما تتغسل تماما وتتشال من على السطح اللي هي اتحطت عليه، وان يكون سهل تشكيلها، مش تكون هارد فيري هارد او تكون بريتل اجي اشتغل عليها. في انواع من الواكسز زي الكانديلا بيبقى بريتل، او ستيكي واكس بيبقى بريتل جدا فما اقدرش انحت عليه، فاحنا بنغير في الصفات بتاعته بحيث ان يبقى سهل النحت عليه زي ما انت بتشوف في المورفولوجي عندك. و اللون بتاعها يكون لون مناسب اقدر استخدمه، بحيث ان يبقى فيه كونتراست في اللون، اقدر انا ما تبقاش لونها زي لون الستون مثلا، ابقى مش عارف انا بنحت في الستون ولا بنحت فيها، بيبقى لونها ازرق مثلا في الانلاي واكس. Resins. Requirements of dental wax. One must conform to the exact size and shape and contour of the appliance which is to be made. 2 should have enough flow when melted to reproduce the fine details. 3 no dimensional changes should take place once it is formed. 4 boiling out of the wax without any residue. 5 easily carved and smooth surface can be produced. 6 definite contrast in color to facilitate proper finishing of the margins. طبعا مصادر او لما نيجي نقسم بقى الواكسز بيبقى حسب الاوريجين بتاعها، يعني انواع الواكسز يبقى حسب احنا جايبينها منين، يا اما عن طريق معادن ومينرالز معينه بنجمعها مع بعض زي البارافين واكس والسيزرين واكسز، او من طريق البلانيتس اللي هي الكارنوبا والكانديلا، او عن طريق الانيمالز اللي هي الستيرين والبي واكسز، او السنسيتيك واكسز اللي احنا بنعملها من الفاتس وشوية اضافات ليها. طبعا دوت حسب الاوريجين. في كلاسيفيكيشن تاني بيبقى حسب الاستخدام، يعني انا بستخدمها في ايه، هل بستخدمها في عمل انلايز وعمل كاست، ان انا اعمل شكل للفورم للبارشل دينشر او باترن للبارشل دينشر، وبعد كده بنسيحه وبنصب مكانه معدن، ولا بنستخدمها في ان احنا بناخد بيها مقاسات او بنصلح بيها مقاسات او بنعمل بيها بوكسنج. يبقى الاستخدام او الكلاسيفيكيشن بيبقى حسب الاوريجين او الاستخدام بتاعي بنستخدمها في ايه. Margins. Classification of waxes according to origin: 1 mineral, 2 plants, 3 animal, 4 synthetic wax. I mineral, 1 paraffin wax refined from crude oil, has relatively low melting point, 50 to 70 degrees Celsius, and relatively brittle. 2 Saracen wax refined from petroleum, has medium melting range, 60 degrees Celsius. 60 degrees Celsius. 2 plants, 1 carnauba obtained from palm trees, it is hard, tough, and has high melting point, 80 to 85 degrees Celsius. 2 candelilla, it is hard, tough, and has high melting point, 80 to 85 degrees Celsius, used to increase the melting point and reduce flow at mouth temperature. 3 animal. Animal, 1 stearin obtained from beef fat, has low melting point. 2 beeswax obtained from honeycomb,
consist of partially crystalline natural polyester. It is brittle, has medium melting temperature, 60 to 70 degrees Celsius. For synthetic wax, they are used to modify some properties of natural waxes like polyethylene. ده بالنسبة للأوريجين بتاع الواكسز بنجيبهم منين فقسمناهم. في تقسيمة تانية في كلاسيفيكيشن تانية حسب استخدامهم، يعني احنا بنستخدمهم في ايه وبنقسمهم على هذا الأساس. التقسيمة التانية للواكسز. Polyethylene. Classification of waxes according to use: eye pattern wax, inlay wax, denture casting wax, denture base plate wax, modeling wax, 2 processing wax, beading wax, boxing wax, blockout wax, white wax, sticky wax, 3 impression wax, corrective wax. يبقى حسب الكلاسيفيكيشن ديت حسب الاستخدام، يا اما تكون باترن واكس عشان نعمل بيها باترن او نعمل بيها نحت ننحت عليها او نشتغل عليها، او بروسيسنج واكس يعني نوع من الواكس بيساعدني في تصنيع الاطقم او التركيبات عامة، او امبريشن واكسز، الامبريشن واكسز اللي بناخد بيها مقاسات. الباترن واكس، الانلاي واكس، كلمة انلاي عشان تبقى فاهمها ان احنا بنحضر في السنة تحضيرة معينة، وبدل ما نحشيها بنحضر لها جزء بيبقى جاهز بنصنعه وبعد كده بنلزقه مكان الحشوة بالشكل ده. عشان نعمل كده يبقى لازم ناخد في المكان ده نصب فيها نوع من الواكسز ياخد الشكل وننحته وننهيه ونظبطه، وبعد كده بنطلعه نصبه بمعدن او اي نوع تاني ينفعني من الكومبوزيتس، ونقوم مركبها وملزقها في مكان الحشو. ودي كلمة انلاي، وهي تنقسم الى انلاي او اونلاي. الكلام ده تعرف في الكراون والبريدج، بس ده الانلاي واكس وبيبقى بشكله ازرق وبيبقى هارد. ومهم اهم المواصفات بتاعته ان ما يكونش فيه الاستيستي، يعني مش طري زي الشمع، لازم يكون بريتل عشان لو دخل في حته فيها اندر كات ما يتكسرش ويطلع معايا او يتوسع ويطلع معايا. له مواصفات معينه، ده اسمها الانلاي واكس. والدنتشر كاستنج واكس اللي احنا بنعمل بيه الشكل ده بتاع الميتاليك فريم ورك، بيبقى جاي جاهز وبنشكله ونظبطه ونظبط مقاساته، وبعد كده بيتعمل له انفستنج ويتسيح او يتحرق وبعد كده يتصب. والدنشر بليت واكس، بس انا كان يهمني تفهم الانلاي واكس. Wax. Eye pattern wax, 1 inlay wax. It should be hard and brittle in order to fracture rather than to distort when removal from undercut areas. The wax is blue in color. They are used to make inlays, crowns and pontic replicas. They are mostly paraffin with carnauba wax. There are 2 types, A type 1, for direct technique. B type 2, for indirect technique. 2 denture casting wax. It is used to produce the metal components of cobalt/chromium partial denture. It is based on paraffin wax with beeswax to give softness necessary for molding and stickiness necessary to ensure adhering to an investment cast material of refractory cast. It is green in color. 3 denture base plate wax, modeling wax. It is used to form the base of the denture and in setting of teeth. It is pink in color. 2 processing wax. Waxes are used during processing of the appliance. 1 beading wax. It is used to make beading around the impression before pouring gypsum to protect the margins of the cast. البيدنج واكس ده نوع من الواكس بيبقى على شكل رودز كده. فاكر لما كنت بكلمك على البوكسنج عشان احافظ على المواصفات كامله بتاعه الامبريشن بتاعي اللي تعبت فيه عشان نعمل له بوكسنج. ففي نوعين من الواكسز اللي هم بيستخدموا في الاستخدام اللي هو البروسيسنج واكس او واكس التصنيع.
واحد البيدنج واكس اللي انا بحطه حوالين حروف المقاس، وبعد كده البوكسنج واكس اللي بحطه وبلزقه في البيدنج واكس حوالين البيدنج واكس، او البلوك اوت واكس هنسمع. Cast. 2. Boxing wax. It is used to make box around the impression to make pouring gypsum into the impression easier and more perfect. 3. Block out wax. البلوك اوت واكس نوع من الواكس عشان لو في اندر كاتس زي هنا انا مش عايزها، فبنعمل لها بلوك اوت، يعني بنسد الاندر كاتس ديت، وعن طريق السيرفير بنظبط التوازي بتاعها. فده بيبقى نوع من البروسيسنج واكس. Wax. It is used to block out undercut areas on cast during processing of CO/CR metal framework. 4. White wax. الوايت واكس ده بيستخدم عشان لما نعمل حاجه اسمها موك اب، او بنعمل بروفا للمريض، يعني بنقول له اسنانك بعد ما هتتحضر هيبقى شكلها بالمنظر ده، فلازم يبقى ليه مواصفات ان هو يكون هارد، وان هو يكون لونه ابيض، عشان لما اجي احطه في بق المريض يبقى متخيل شكل اسنانه. طبعا مش هعمل له بروفا باسنان لونها مثلا ازرق او احمر، لا، لازم يبقى اكون مقربها من الشكل الطبيعي، فدي بتستخدم في الموك ابس. Wax. It is used to make patterns simulate veneer facing in crowns. 5. Sticky wax. It is used to join and stabilize temporary broken pieces of the broken denture before repair. 3. Impression wax. They are previously used to make impression, but they distort when removal from undercut areas. They have high flow. 1. Impression wax. It is used to make the impression. 2. Corrective wax. It is used to record selected areas of soft tissues in edentulous arches. Arches. Desirable properties of wax. دي الخواص اللي انا ابقى لازم تبقى موجوده في الواكسز في الدنتال يوز. Wax. 1. The wax should be uniform when softened. It should be compounded with ingredients that blend with each other so that there are no granules on the surface and no hard spots within the surface when the wax is softened. 2. The color should contrast with dye materials or prepared teeth. 3. The wax should not fragment into flakes or similar surface particles when it is molded after softening. 4. Once the wax pattern has solidified, it is necessary to carve the original tooth anatomy and the margins so that the pattern conforms precisely to the surface of the die. Wax distortion. Distortion of wax patterns is the most serious problem one can experience in forming and removing the pattern from a tooth or die. Distortion of a wax pattern results from occluded air in the pattern, physical deformation, during molding, carving, or removal, release of stresses trapped during previous cooling. يعني المفروض يكون dimensionally stable، ما يحصلوش deformation نتيجة الهاندلنج، يعني اجي امسكه الاقيه اتبطط في ايدي، يعني لما اجي اعمل كراون موديل بالواكس ما يحصلوش ديستورشن، او لما اجي اشيله من عليه ما يتكسرش، ما يوسعش معايا، وبعد كده يبقى الطقم الكراون بتاعي يبقى واسع. Cooling, excessive storage time, and extreme temperature changes during storage. A newly made wax pattern tends to change its shape and size over time. Upon cooling it contracts and, after attaining equilibrium, reaches a state of dimensional stability. It is important that the wax pattern be retained on the die for several hours to avoid distortion and ensure that equilibrium conditions are established. طبعا اهم مشكله بتسبب هذا الكلام الانترنال ستريسز والسادن كولينج. ايه الكلام ده؟ ان الشمع نفسه لو عملت له مولدنج وما سبتوش يرتاح وينشف براحته
بيبقى داخله في ستريسز اللي احنا اتكلمنا عليها، ضغوط داخلية. مجرد ما انت بتسيبه شوية في درجة حرارة الغرفة، الضغوط الداخلية دي بتعمل له ديستورشن وتخليه ينبعج او يتغير في شكله. فلازم الواكس كمادة بتستخدم في الأسنان هي مادة حساسة، والتعامل بتاعها لازم يكون حسب المواصفات والتعليمات اللي جايه لك من الشركه بتاعته. درجه الحراره بتاعته ما تزيدش وانت بتسيحه، او ما تبردوش مره واحده، ما تحطوش جنب حاجه سخنه عشان بعد فتره بيتغير. ما شيلوش من على الضاي عشان هو ممكن يتغير بدرجة حرارة الجو، انه ينكمش شوية او يتحرك. فهي كمادة حساسة مفيدة جدا، لكن لازم تراعى اثناء الاستخدام. اشكركم لاستماعكم، ونلتقي ان شاء الله في الجبسن برودكتس او منتجات الجبس في شابتر 5. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله.